اذا حابب تعمل مصاري على الانترنت بدون اظهار وجهك فهذا الفيديو له. في برنامج بتيك توك اسمه تيك توك كريتر بروجرام. هذا البرنامج بخليك تربح مصاري عن طريق المشاهدات بعد ما توصل 10,000 متابع. هذا البرنامج بخليك تربح منه مصاري عن طريق انك تسوي فيديوهات مدتها اكثر من دقيقه وتستهدف فيها الجمهور الامريكي او الالماني او البريطاني، ومنه بتاخذ ارباح على كل 1000 مشاهده. وفيديو اليوم راح اعطيك 5 انواع محتوى ممكن تبدا فيهم على التيك توك. بس قبل ما تبدا لازم اعرف لك بحالي. انا يوسف، عمري 20 سنه، عم علم العالم كيف تعمل مصاري من تيك توك، لان انا اساسا عندي نتائج وحابب اعلم العالم كيف تعمل هي النتائج اللي انا عملتها اللي طالعت لك هون بالشاشه. فخلينا نبدا وما نطول عليه. اول محتوى عندنا اللي هو قصص جرائم حقيقيه بطريقه كرتونيه. تجيب قصه حقيقيه وتحكيها بطريقه قصص وصور لمده دقيقه، تكون ريل مختصره. طب شو اللي حيميزني عن باقي العالم؟ ابدا بسؤال او معلومه تخلي المشاهد بده يعرف النهايه، لا تكتفي بسرد الاحداث بالترتيب. مثال مثل شخص واحد اختفى بعد 10 سنين لقوا جواب ما حدا كان يتوقعه، هيك مثلا هذا هوك. بس طبعا لازم تعمل المحتوى بالانجليزي مو بالعربي، لانه الارباح غالبا بتكون على الدول الخمسه اللي هن امريكا، برازيل، بريطانيا، المانيا، فرنسا. تمام. وهلا بالمحتوى الثاني اللي هو اختار حسب شهر ميلادك، اللي هو تربط نتيجه بصريه بشهر ميلادك، اللي هي مثلا السيارات. مثلا مارس تكون سياره عاديه، بيناير تكون سياره معفنه، فبراير تكون سياره خرافيه. الميزه الناس بتكمل الفيديو لاخره حتى تعرف شو طلع لها، مثلا اذا كان مواليد ديسمبر او سبتمبر. الافكار القابله للتطبيق اللي هي الاماكن والخطوط والبيوت والمطاعم. فهذا المحتوى في انك تصور عليه فيديوهات كتير بافكار لا نهائيه، وبيعمل مصاري منيح عن تجربه. والمحتوى الثالث هو عباره عن احمر ضد ازرق، اللي هو تختار مقارنه بصريه بين خيارين، المشاهد بيختار وبعدين بتفرجيه النتيجه. مثلا اذا اخترت احمر هاد بيتك، واذا اخترت ازرق هاد بيتك. مثلا هون بيكون بيت خرافي وهون بتكون بيت عادي، شقه عاديه. الافكار القابله للتطبيق اللي هي اي شيء بصري او اجهزه او غرف او سيارات. وهذا المحتوى كتير بشد المتابع وعليه مشاهدات مليونيه شهريا. المحتوى الرابع اللي ممكن نبلش فيه اللي هو كويزات كرة القدم، ايزي ميديوم هارد. مثلا سؤال او هو مثال حيكون مين اللاعب اللي لعب مع هدول الثلاث لعيبه، يكون مستوى ايزي، بعدين تجيب له لاعب كتير صعب وهيك. يعني هذا المحتوى كتير بشد المشاهد وبخلي يكفي الفيديو لاخر ثانيه، خاصه اللي متعلقين بهذا المحتوى تبع الطابه. واعطي المشاهد ثواني بعدين اكشف الاجابه، اللي يعني مثلا كل 5 ثواني تكشف الاجابه وانت ما مضطر تحط اكثر من 6 خيارات مثلا او 10 خيارات بس. هلا المحتوى الخامس هو قصص رعب مع خلفيه ماينكرافت باركور. بدك تحسها غريبه بس لا، انت اساسا ممكن تكون عم تتابع هيك ريلات تحكي قصه مرعبه او غامضه، بالخلفيه يكون في شخص عم يلعب ماينكرافت باركور، تكون انت جايب الفيديو مثلا او مصوره من عندك. مثلا بيكون نص الفيديو القصه والنص الثاني الماينكرافت باركور، او فينك كلياته ماينكرافت باركور وعم تحكي القصه كبس صوت اي. شغلتين بشدوا الانتباه بنفس الوقت، القصه من جهه والحركه المستمره بالخلفيه من جهه ثانيه، فهذا الشيء بيخلي يشد المتابع، ولهيك هذه الفيديوهات بتحقق ملايين المشاهدات. هلا الفكره هي البدايه فقط، الفكره لحالها ما راح تجيب لك مشاهدات ابدا. الفرق الحقيقي اختيار القصص والهوك والسكريبت والمونتاج، وتنزل يوميا فيديو او فيديوهين على الاقل. فهذا الشيء اللي حيضمن نجاحك واللي حيخليك تنجح خلال التيك توك. والفيديوهات الجايه راح ساعدك اكثر، وانا اعطيتك هلا 5 فورمات و5 نقاط بدايه والباقي عليك. اكتب لي بالتعليقات وخليني اعرف اي فورمات بدك يعني ابدا فيه، وانت شو بدك، اي محتوى بدك اياه اشرحه بالتفصيل. المحتوى اللي اكثر شيء بيجيب تعليقات هو اللي راح نزله. فاعمل لي سبسكرايب وتابع قناه، وبتشوف الفيديو الجاي شرح بالتفصيل لاحد المحتويات. سلام.